العواصر ب 16 درهم، يعني مجموع تقريبا نقولوا شي la moutarde وتا la présentation. ما عرفتش انا بنادم علاش كيلوح الازبال في هاد البلايص هادو، الله الا حشومه بالله. هنا خوتي غنحاولوا اول حاجة نديرو غنغسلوا الطوموبيل في هاد lavage اللي كاين في ايت ملول، لان ديالك وكتغسل الطوموبيل كما بغيتي. اذا بقاو معنا. السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو، مرحبا بكم على قناتكم اكادير لانز. اليوم جيت ن partager معكم اكادير، surtout شارع الحسن الثاني، وهذا الشارع فاش كاين مولاي عبد الله. وقبل غنحاول ن partager معكم بعض الحوايج اللي او بعض البلايص اللي ممكن تاكلوا فيهم هنا في المدينة ديال اكادير. دابا بقاو معنا. السناك اللي غنحاول ن partager معكم هو اللي كاين تحت شي شوية، نحاول الى خلاوك تصور او ماشي مشكل، نحاولوا نصوروا داكشي اللي كناكلو تماك بطبيعة الحال. هذا هو خوتي السناك اللي قلت لكم، More and More، كاين مقابل مع هذا المركز طب وجراحه الاسنان. غنحاول ن partager معكم الموني ديالو، راه مزيان وقديم هنا في اكادير. تقريبا كاين les salades 35 درهم، كاين poulet 35، كاين كروفيت 40، ولكن انا غنشد شي ساندويتش واقيلا. كاين les plats بحال الكوري مثلا 50 درهم، المركز 50 درهم، كاين plat poulet 45، escalope nuggets 55. زعما داكشي مزيان. هنا تاني fried chicken ب 60 درهم على حساب داكشي اللي بغيتو. كاين عندهم les burgers، كاين sandwich nuggets، sandwich chili هادو الحار، كاين تاني الكوري، كاين تاكوس، ولكن حوايج راه كتار. يعني ملي كيعطيكم شي حاجة راه كتكون تبارك الله راه عامرة، ماشي شي حاجة ما كي يعني كيتهلاو. هنا تاني les nuggets، البيتزا هنايا ال mixte، كاين بزاف د الحوايج. المهم غناخذ واحد الحاجة من بعد ن partager ها معكم نوريكم كي داير. هذا خوتي شارع الحسن الثاني كما قلت لكم، وهذه هو الطبلة او la table اللي جالسين فيها، والدنيا راه خاوية كما كتشوفوا هنا، خاوية كتصفر. المهم كما كتشوفوا هاد ال sandwich mixte كما كتشوفوا هنا، راه الساندويتش تبارك الله عامر، راه 29 درهم. فيه الفرماج ديالو، فيه la dinde، فيه الكفتة، فيه الميرغيز والفريت، تبارك الله داكشي واعر. وكما كنقول لكم راه هاد السناك راه قديم بطبيعة الحال، ب les ketchup ديالو، la moutarde وتا la présentation، يا سلام. هاد الساندويتش كما كتشوفوا راه قلت لكم 29 درهم. الفريت ديالو يعني الا بغيتي تزيدو، ما بغيتيش بلاش. الفريت راه كيتدار ب 10 درهم وزوينه، يعني حاجة مزيانه. المهم غنحاولوا ناكلوا هاد الشيء، après نشوفوا حوايج اخرين ون partager معكم بطبيعة الحال ال localisation ديال هاد البلاصة هادي. بسم الله. راه هنا في طالبرج، غنحاول ان شاء الله انا وعمران باش نمشيو لتحت شارع 29 فبراير باش نشوفوا ان شاء الله افضل اماكن تماك، يعني اللي بغى يتقهوى، اللي بغى ياكل، او اللي بغى يدير العواصر. اذا بقاو معنا بحول الله. ها هو خوتي في اتجاه كنيدي هنايا، حنا ان شاء الله غنمشيو لتحت. هذا واحد ال parking راه قديم، غنمشيو كما قلت لكم نكتشفوا واحد العدد الحوايج، بحال مثلا الاماكن ديال فين كتقهواو، فين غتشربوا مثلا عواصر الى اخره. هنا في طالبرجت وهنا في اكادير في انزكان، في واحد العدد البلايص اللي مديره او اللي دايرة بهاد البلاصة هذه. ياك عمران ça va؟ هو خوتي هذا الشارع راه دابا 7:15 راه خاوي، لان كلشي راه هابط la côte. وهو عمران مساتيتي مش إميدن بخير؟ ها انا بدو لتحت ان شاء الله نشوفوا داكشي اللي قلت لكم تماك. راه هنا كاين واحد العدد المحلات راه déjà صورتهم لكم، محلات ديال الحوايج، المحلات ديال النضاضر ما هنا بحال مثلا هنا راه كيكونوا تخفيضات بزاف. وكاين في الجهة الاخرى كاين واحد العدد الحوايج اللي مهمين هنا في هذا الشارع ديال 29 فبراير. عندك عمران. هنا راه كاين حتى داك مرجان ماركت. هاد البناية اللي مديوره بالاحمر ما عرفتش شنو هي، راه قديمة هنا في تالبرجت، اللي عارف يقول لنا اشنو هي. d'accord، هنا الدنيا كتخوى عكس مثلا الفوق البحر هنا في الشتاء كيعمر، ولكن دابا راه خاوي. تبارك الله على تالبرجت مدينة اكادير. ها هو مرجان ماركت، راه هو اللي غاديين معاه في الجنب. هنا راه كاينه ديك مندوبيه وزارة الصحة على اليسر، يعني المندوبيه والمديريه الاقليمية ديالهم ديال اكادير. هنا في هاد القنت راه كاين واحد ال clinique، هنا كاين واحد البيتزيريا معروفة، سناك بيتزيريا الى اخره. لا عمران بلاتي، حركة واعرة هنا، الحركة عادية جدا تبارك الله. ابعد واحد البلاصة واعرة هنا كاين جويس خاطر، هذا غنحاولوا ان شاء الله نصوروه بطبيعة الحال، ناخذوا عنده شي حاجة الا بغى يتصور ونتشاركوا معكم شنو خدينا. d'accord، ها المنيو ديالهم العواصر، كاين واحد العدد الحوايج، ها الحلاوي ديالهم هنا كما كتشوفوا، وكاين حتى العواصر في الداخل. راه غنحاولوا ان شاء الله نشدوا شي حاجة بطبيعة الحال. هذاك الشيء اللي شدينا انا وعمران، جوج العواصر، حلوة هنا حلوة هنا، راه الحلاوي ب 8 دراهم، العواصر ب 16 درهم، يعني مجموع تقريبا نقولوا شي 48 درهم. فين كاين الخير هذا عمران ياك؟ هو المنيو اللي قلت لكم راه تقريبا العواصر 18 درهم، 16 عسل l'avocat 18، الحلاوي ب 7، زعما داك الشيء راه زوين زعما يا سلام. وكاين في هاد البلاصة هادي، في هاد l'emplacement اللي كتشوفوه هنايا، القنت ديال ديك ديال الصحة. عمران راه قال لكم الحلوة واعرة ياك، فين كاين حلوة ياك عمران؟ ها خاص بدا الطامس ديالك. هذا راه اكبر تقريبا عمارة كاينه هنا في اكادير، وكاين هنا شارع مولاي عبد الله كما كتشوفوا على اليسر. وهذا اللي جينا من عنده راه 29 فبراير. راه خوتي كنتمشاو في الفوق ديال شارع مولاي عبد الله، وبما المدن الاخرين راه كيعرفوا واحد الحرارة مرتفعة، هنا راه البرد تبارك الله، راه واحد الجو في اكادير راه منعش وكلشي خارج تبارك الله في هذا الوقت هذا، عكس المدن الاخرين. داكشي علاش كتلقى اكادير في هذا الوقت كتعمر بهذا السبب ديال الحرارة، يعني الحرارة كتكون معتدلة والجو كيكون زوين في الصيف. حنا راه وصلنا لين حكمت الاقدار، ديما فاش كندوز هنا كنحاول نصور هذه البلاصة اللي كتب فيها محمد الخامس او المغفور له محمد الخامس تيب الله ترى، ذكرى او ديال زلزال اكادير اللي كان في 61 رحم الله الشهداء. راه كانوا النافورات راه خدامين قبل، ولكن دابا ما بقاوش. نتمناو يعاودوا يخدموا ان شاء الله. هذا راه اخوتي le musée berbère او المتحف الامازيغي، راه عنده واحد ال plan اللي غيديروا ليه، راه واعر، متحف التراث الامازيغي. شوفوا كي غيكون بطبيعة الحال، راه غيكونوا فيه مائات، يعني داكشي ديال الاثار، غيكون فيه واحد العدد ديال الحوايج من بين الحوايج اللي كانوا في داك المتحف الامازيغي، mais راه ما بقاش خدام داك اللي كاين جهة ساحة ايت سوس. هو لداخل، ولكن راه خدامين فيها هادي راه مده، ولكن يهدي شي شباب وشي دراري راه كيجيو كيلطخوا هاد البلايص هادو، c'est pas bon. وريفل كي غايدا عمران ياك يخشن ياك. اخوتي راه واحد الجرده كاينه في داك القنت ديال داك المتحف، ولكن نتمناو على المسؤولين يحافظوا عليها، لان كتبان كتعرض لواحد يعني واحد التخريب. راه كاين حتى جهة ليفا، راه كاين ليفا حداها داك الحيط ديالها كما كتشوفوا كلشي مهرس، ماشي مهرس لان السبب الناس، ماشي المسؤولين، الناس اللي كيجيو كيهرسوا هنايا. راه l'Institut français المركز الفرنسي، هذا القنت هذا، وهنا كاين واحد الفندق ديال طالبرج. هنا الناس اللي كيقلبوا على الفنادق راه كاينين فنادق يعني باثمنه مناسبة، تقريبا نقولوا من 80 درهم الفوق، ما تحتاجش انك يعني كلشي قريب، قريب للبحر، قريب لاي بلاصه. ها هو l'institut من هنا من الفوق، l'Institut français du Maroc، راه هو اللي محلول لتالبرجت. هاد القنطه خوتي راه هي الجماعة ماشي الجماعة الحضريه، mais المقاطعة الاولى ديال طالبرجت. وراه تما كاين حديقة اولهاو في القنت او في القدام. اخوتي، بغيت نجي نصور لكم هذا ال parc، لقيته في واحد الحالة يرثى لها. عرفتي، والله العظيم الا حشومه. شتي واحد الكمية ديال الزبل، وهذا الشيء راه وسط المدينه. شوف الزبل وشوف داك القنت الاخر. عرفتي، راه والله العظيم حتى كتحشم. ما عرفتش انا بنادم علاش كيلوح الازبال في هاد البلايص هادو، والله الا حشومه بالله. المهم اخوتي، من بعد ما partagينا معكم، عفوا، البلاصة ديال الاكل، يعني الغدا، راه كاين في شارع الحسن الثاني، و partagينا معكم داك اللي كيدير العواصر. وان شاء الله شي نهار غنحاولوا ن partagيو معكم حتى هو البلاصة ديال الفطور. البلاصة ديال الفطور راه مهمة بزاف، راه ما يمكنش انك تجمع واحد الفيديو تجمع فيه كلشي، ولكن تقريبا هذا الشيء اللي كاين. هاد البلاصة اللي قلت لكم اخوتي هي ديك كينيدي، يعني الممر او الشارع ديال كينيدي. راه كاين واحد العدد الحوايج، كاين واحد العدد ديال دوك الفنادق العاديين، يعني الفنادق الرخيصه. اللي بغى يعني انه يجي لطالبرجت، راه كاين فنادق ابتداء من 70، 80، 90، 100، بلا ما تعذب تخلص شي حاجة غاليه. كاين واحد العدد ديال les snackات هنايا بطبيعة الحال. هذا خوتي راه كيخرج Le Prince direct لجهة سينما صحراء في هذه البلاصة هذه. وهنا المسجد محمد الخامس بطبيعة الحال. كما كتشوف اخوتي، راه كلشي موفر، لا يعني لا بلايص فين تاكل، لا الماكله، لا بلايص فين تدور. ولكن الله يهدي الناس. وبطبيعة الحال اخوتي، الله يخليكم ما تنسوناش يعني من المشاركة ديال الفيديوهات ديالنا. بطبيعة الحال التعليق ديالكم راه مهمة بزاف، الانتقادات ديالكم بطبيعة الحال بناءه حتى هي راه مهمة اذا كانت، باش ان شاء الله نتقدموا ونكونوا في المستوى ديال الظن ديالكم. اذا شكرا لكم.